جاي يمثل علي هذا. اللحن، بدي اعطيها اللحن، ولك بدي اعطيها اللحن. نعم. شو بك؟ محل باب رزق هون. حبيبي شو قصتك؟ يعطيك العافية. والله عيب عليك. يعطيك العافية. شو عم تعمل؟ حبيبي لا تواخذنا، عن جد لا تواخذنا. قاعد هون بس شي 10 دقايق وبدي فل. 10 دقايق وبدي فل. 10 دقايق وبدك تفل؟ ايه فعلا. شو بقى شو عم تعمل انت؟ بصراحة أنا بعزف. أنا بعزف. كل الخبرية إنه امبارح بالليل على الساعة 2 بالليل طلع معي لحن، ولحن كثير جميل، لحن كثير حلو. باين عليك فنان انت. نعم. باين عليك فنان. ايه انا فنان الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله انا فنان. بقى انا شو قلت؟ قلت يعني بلحنه لهيدا اللحن، بركي يا خيي صاحب النصيب بياخده. حال بس هون بيلحنوه على الدرج. ما خليني خبرك، هو انا لما كنت عم لحن بالليل طلع على بالي اقعد حد محل ثياب عادة. ما تصيرش علي هون باب رزق. على راسي، على راسي. ايه شو على راسي؟ انا قلت لك بدي 10 دقايق وبدي فل. 10 دقايق؟ ما في 10 دقايق خيي، هون باب رزق. ما اسمعني انت بالاول، بس اسمعني، انا ما بدي مش طالب شيء منك. انت معصب شكلك. لا مش معصب. لا مبين معصب. لا انا عامل لك شيء؟ انا ما عامل لك شيء. باب رزق على راسي. خيي ما فيك تقعد هون وتزمر لي بهيدا. قصدي انا عامل لك شيء؟ فنان انت مبين عليك. ها انا عامل لك شيء؟ حبيبي مش هون بيقعدوا. بس معصب، انت معصب. مش معصب. انت معصب. خيي ريس مش معصب. على راسي. إيه؟ على راسي. بدك انا هيدا اللحن مش هون بدقه. ماشي خيي. ايه مش هون، هون محل باب رزق، ما فيك تقعد لي على باب المحل. ايه ايه شو ايه؟ قصدي في مشكلة انت عندك؟ يعني قاعد برا انا. واذا قاعد برا؟ قصدي مش قاعد جوا هون؟ لا انا ماني قاعد جوا. واذا؟ ايه باب رزق على باب المحل. ايه. ايه طيب انا بس عندي هيدا اللحن. ايه؟ لازم لحنه ضروري، لانه انا ما بدي انسى النغمات تاعولاته للحن. حلو في نغمات. ايه في نغمات حلوة بقلبه. عليك فنان قوي. إيه بكل صراحة. وين دارس انت؟ نعم. وين دارس؟ والله انا دارس عند ميشيل قرقش بالدكوانه. ايه عنده معهد. لا هو موسيقار كبير يعني زلمة، الله يطول بعمره. عرفت كيف؟ كل الفنانين بلبنان تعلموا عنده، كل الفنانين العمالقة تعلموا عنده. حلو. وحضرتك؟ تعلمت عنده. والله. بس انا كله بس هي طلع اللحن على راسي. حلو. على راسي. بس مش هون على باب الرزق. ايه بس انت ليه معصب؟ لك يا خيي مش معصب، رجع قل لي معصب. نعم؟ رجع قل لي معصب. لا انت منك معصب. لا حول ولا بس انا عامل لك في مجال تتكل على الله. على راسي. بس انا عامل لك، ما انت اسمعني بس شوي. ماني معصب. معصب يا خيي. شو بدك فيي انت؟ انا عامل لك شيء؟ انا عامل لك شيء؟ يا خيي مش ظابطة هون على باب قصدي انا عامل لك شيء؟ شو قصتك؟ بدي اخلص اللحن رح فل. هذا يا زلمة. بتعرف هذا اللحن لمين؟ بتعرف هذا اللحن لمين؟ هيدا اللحن لأم كلثوم، أنا بدي أعطيه لأم كلثوم. معقول راسك أنت؟ شو في؟ بيك شيء أنت براسك؟ لا. أم كلثوم ماتت من 100 سنة. أم كلثوم ماتت؟ إيه ماتت. والله ماتت أم كلثوم. والله العظيم ماتت. كيف ماتت؟ أنا باب رزق. بدي أعطيها اللحن. جاي يمثل علي هذا. بدي أعطيها اللحن. لك بدي أعطيها اللحن. بدي أعطيها اللحن بس. شو القصة؟ شو بك؟ ليه معصب هاد؟ ليه معصب؟ شوف واضحك معنا ضحك من القلب، اوعى تزعل منا لولا كنت الضرب. شوف واضحك معنا ضحك من القلب، اوعى تزعل منا لولا كنت. بدك تبعنا ما لناش كاميرا خفية، نحن شوف اضحك معنا. نحن اتفقنا نحن وجارك. واسمعنا ضلك متابعنا واحضرنا واسمعنا، ولك اوعك تزعل منا اوعك لولا اكلت الضر. اوعك تزعل منا اوعك لولا اكلت الضر. اوعك تزعل منا. ها.